وعندي رسالة بغيت نبعثها للمغاربة اللي راهم يبعثوا لنا الجلاليب للجزائر. الله يرحم لكم الوالدين يا ايها المغاربة، خوتي العزاز، mentionnez جلاليب، ديروا باللي هذه جلابه تاع الرجال وهذه جلابه تاع نساء. زيدوا هاد l'option، marquez par exemple قال homme femme، على خاطر الجلاليب اللي راهم يجونا الجزائر، حنا الجزائريين الجلابه ماشي الثقافة نتاعنا، ماشي التراث نتاعنا، ما نعرفوا لهاش الجلابه. انا راني نخرج برا، راني نشوف الرجال لابسين جلاليب تاع نساء، ونشوف نساء كذلك لابسين جلاليب تاع رجال، وما على بالهمش المشكل. وذاك النهار حاضر في عرس، تخيل الرجال دايرين جلاليب تاع نساء والعكس بالعكس، و même نساء كذلك. كشفة وتبهديلة يا محينك. c'est pour ça قلت لكم mentionnez، قال هذه الراجل وهذه النساء. وانت يا ايها الرجل الجزائري، من تدخل الحانوت باه تشري جلابه، سقسي مول الحانوت، قول له خصني جلابه تاع رجال. ماشي تشوف جلابه في الحانوت عجباتك ترفدها تخلصها وتخرج، على خاطرش مول الحانوت ما غاديش يسقسيك يقول لك est-ce que هذه ليك ولا لمرتك، هو يقول لك ça y est خلصتني c'est bon. بصح انت سقسيه الا ما تعرفش، وقادر تلقى même مول الحانوت وما يعرفش، خاطش ماشي الثقافة نتاعنا. c'est pour ça وجهت لكم هذه الرسالة يا خوتي المغاربه. وعلى بالي la faute ماشي تاعكم، la faute نتاع les commerçants تاعنا الجزائريين، هما اللي راهم يجيبوا الجلاليب. اولا ما راهمش يجيبوا الحرين، على خاطرش الجلابه الحرة نتاع الصح المغربية والله ما تجي فوق كتفك يا ايها الجزائري. les grands commerçants algériens راهم يجيبوا غير ديك ال qualité العيانه، على خاطرش ال qualité الحرة هذيك تقعد للمغاربة نتاع الصح يلبسوها، هذيك اللي تتخدم في فاس وفي مكناس وعند les couturiers وعند الخياطين professionnels، هذوك اللي يديروا الجبادور والمجبود les broderies، هذيك تقعد عند المغاربة نتاع الصح. اما les commerçants algériens يجيبوا لنا دوك المدرحين باش يبيعوهم في الحوانيت نتاعهم هنايا في الجزائر. على خاطرش على بالكم ال client algérien من يدخل حانوت تاع جلاليب، مول الحانوت غير يقول له هذه جلابه مغربية، ça y est le client algérien ما يحوش كاع يفهم، يخلصها ويجي خارج. بصح لو كان مول الحانوت يقول له هذه جلابه جزائر تخدمت في الجزائر، تلقى الزبون الجزائري يقضبها، يقعد ي vérifier الخياطه، ي vérifier من الداخل، يشوف. علاه؟ على خاطرش يعرف باللي اللي خيطها حيلي كيفه، والحيله قارينها غير الجزائريين. راه عارف باللي الجزائر الخياط الجزائري لا يتقن عمله وما يخدمش خدمة نيشان، جاي حيلي وفياس. c'est pour ça الزبون الجزائري جاي فياس كيفه. علاش يقول لك مبرد ما يحك مبرد؟ على خاطرش الا حكاه ينقرض. بصح غير يقول له جلابه مغربية، hop ça y est، à ne pas discuter، ça y est زعما c'est bon، تخلص وخرج. والله الا هذه حقيقه. والاسوأ من ذلك c'est que هادو اللي راهم يجيبوا لنا الجلاليب من المغرب، هادو les commerçants algériens اللي راهم يروحوا يجيبوا من المغرب الجلاليب، تلقاه في الليل من يدخل les réseaux sociaux ويدخل في كاش live مع المغاربه، يقعد يقول لهم الجلابه جزائرية. ها الاسوأ، وكاين بزاف منهم هادو، تلقاه يجيب الجلابه من المغرب وراه عارفها باللي مغربيه، ويقعد يقول في les lives وفي les réseaux في الاخر تاعه باللي الجلابه جزائرية. شتو التنوفيق كي داير؟ هذا هو التنوفيق والتلوحيس والتنوميل بعينه. وهذا الشيء إن دل عن شيء إنما يدل على أن الجلابة ماشي الثقافة نتاعنا، جلابة تراث مغربي محض. ويا أيها الجزائريين هذه حقيقة ما نهربوش منها. راني داير لكم في les photos جلاليب تاع الرجال، وراني داير لكم جلاليب تاع النساء. اتعلموا وتقفوا شوية الله يرحم لكم الوالدين، وبركوا ما تحشموا فينا وتكشفوا فينا قدام الناس. تلقى راجل بشلاغمه ال moustache تاوعه دايرين كي ال guidon تاع البيسكلات وهو لابس جلابه تاع نساء. تفو الله يخليها سلعه. السلام عليكم. هذه.